السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا بالف خير. قبل ما نبدا الفيديو كنشكركم كاملين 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 على دعواتكم مع ولدي. شكرا لكم والله العظيم، الا كان مسكين محتاج داك الدعوات ديالكم. الصراحه دازت عليه، ولكن الحمد لله دابا راه احسن. بفضل الله سبحانه وتعالى ودعواتكم. شكرا لكم والله العظيم. الشكر في حقكم قليل، وكنشكر كاع اللي دخلوا جدادين، كنشكركم كاملين تبارك الله. شكرا لكم داركم والقدامين حتى نتوما، كنشكركم بزاف. شكرا على الدعم ديالكم وعلى التعليق الزينه اللي كتحطوا ليا. الله يحفظكم يا ربي ويعطيكم كل ما تمنيتوا. المهم انا الحمد لله اليوم وليدي تبارك الله مزيان الحمد لله، احسن من البارح. درت له الدواء وداكشي. المهم انا غادي نشارك معكم كلشي داكشي اللي درت له الاخر، والحمد لله تحسن في يوم واحد ولا واش غادي نقول لكم. رحمه الله سبحانه وتعالى. واحد درت له الدواء، عطات لي اختي واحد الدواء درتو له الحمد لله، والسخانه هبطات له، ما بقاتش فيه ديك كانت فات له الربعين الله يحفظ، كان كيهترف غير راسو. ولكن الحمد لله. عرفتوا هذا الفيديو الثاني اللي كان نمونطيه عاود، حيت اليوتيوب ما قبلوا لياش في الاول وعاودت له عاود. قال لك المهم عطاو لي انذار فيه، قال لي لا الا عاودتي هذا الاخر غادي نعاقبوك سيمانه، ما تحطي فيديو، ما ديري لايف. والله يحفظ، نتمنى يقبلوا لي هذا الفيديو. وشكرا لكم. المهم اي حاجه راه غادي نشاركها معكم ان شاء الله. انا راه حتى انا درت داكشي، ما غاديش نقول لكم سميتو باش ما غاديش يحيدوا لي الفيديو. والحمد لله انا مزيانه، ما كاين والو. ما غاديش حيت دار اليوتيوب دار هذا القانون جديد اللي هضر في هذا الشيء، كيديروا لك انذار. انا راه داروه لي ومسحوا لي الفيديو، ما راه كنت حطيته ومسحوه لي، وداكشي ما بغيتش نقول سميتو. الحمد لله انا مزيانه، وليداتي كاملين الا انس، والحمد لله حتى هو دابا راه مزيان. شكرا لكم كاملين. المهم انا غادي نمشي دابا نتقدى شي حوايج وداكشي، ونرجع ونوري لكم داكشي اللي كندير له واللي غادي ندير له دابا وداكشي. المهم كامل غادي نشاركو معكم، وحوايج زوينين والله. غير في داك النهار تبارك الله عليه ولا مزيان وفرح. المهم اخوتي ما نطولش عليكم، غادي نمشي نتقدى شغلي ومن بعد نرجع لكم ان شاء الله. وين اخوتي هانتوما كما كتشوفوا درت الكوكوط، عمرتها بالماء، درت نص ديال الماء في الكوكوط. وهنايا عندي الكاليبتوس غادي نطبخوه مع الاعشاب، وغادي نديروا له في البيت ديالو في الدار هنا كامل. ديك الصفره من كنفتحها كندير كيخرج داك الفور ديالو. واللي ها كما كتشوفوا كنشعل الفاخر حتى هو غادي نحرق فيه نديرو في المجيمير. المهم نبداو بالكوكوط. انا درت فيها الكاليبتوس، درت القرنفل، هاي القرفه بديت نقروز. درت فيها العود ديال القرفه، ودرت الشيح حتى هو. وهنايا عندي ازير حتى هو درتو. هاد الاعشاب هادو غادي نطبخهم، ومن بعد نعطي له واحد نص كاس هكا صغير ولا يشربو، ما نكثرلوش يشرب ليا بزاف الاعشاب. وشويه هنايا عندي داك الزعتر حتى هو درت له الزعتر، وواحد الحامضه، وشويه شي حبات القرنفل 4 ولا 5 الحبيبات هكا، حيت راه كياكل القرنفل. راه طحنتو له، ها هو كنوريه لكم. هذا طحنتو كنديروا له مع الكاس حليب في الليل كيشربوه حتى هو. كنحلوا له بلا شويه د العسل الحره. وهنا هي درت الخزامه عاود، حتى هي الخزامه راها خطيره لهاد الزكام هذا. سمحوا لي الا ما هضرتش على سميتو هذا الاخر باش ما يحيدوا ليش الفيديو. صافي كنسد على الكوكوط وكنخليها تطبخ مزيان، ومن بعد كنحطها له في البيت الصفاره كتخوى. وهنا كما شفتوا انا كنبخر الدار. درت الكاليبتوس ودرت فوق منه زيت الزيتون، راه زوين خطير. لقيتو عند العشا وانا نشري، قلت الله تنديه الا كان مسدود وجالي مزيان بحال هذا الاخر بحال هكايا، بلا ما ندير المجمر كبير عاد. صافي وكما شفتوا شعلت على الفاخر كنديروا داك الكاليبتوس حتى هو كنحرقو وكندوزو في الدار. الصراحه كيطلق داك الدخان ديالو، عرفتو الا كان ما فيا ما يحيدوا لي عاود الفيديو. الا كان كيضرك الحلق ديالك ناشف ديالو غادي ديال الاخر كينشفوا الصابانه ديالو داكشي. الا كان فيك السيالان بزاف كينشفوا، الا كان فيك مسدود كيفتحوا. الصراحه زوين وكيعقم بحال دابا الدار كيعقمها واعر في التعقيم. صافي كما كتشوفوا هذا الدخان كيطلع، كندير فيه واحد القطيره ديال زيت الزيتون، حيت زيت الزيتون معاه مزيانه.
وكنشعلو في الدار. والله الا عجبني المجمر، حسن داك المجمر الكبير. صافي وكندوزو في الدار. دابا تشوفوا غادي ندوزو كامل في الدار. وها نتوما تشوفوا حوريه كدير التعقيم. آه انا كندوز كلشي في الدار. ها البيت ديالو هو غنحطوا له حتى هو في البيت، كنخليه له واحد 5 دقائق تما يدير هذاك الدخان عنده حتى هو تما. سديت عليه شويه السرجم، قلت له عندك تخنق، الا شفت راسك تخنق قولها لي. ساعه الحمد لله مزيان. وعطيته واحد الميكا، واحد البورصه مع صابونه باش يبدل الفرش ديالو. وهنايا عندي غادي ندير له كاس ديال الماء مع حامض نص حامضه. هذا غادي نشربو. ندير له شويه الزعتر، هكا، واحد 3 ولا 4 ديال القرنفل هكا. وكنطبخهم حتى هما وكنصفيه ونعطيوه يشربوا كاع. ومن بعد كندير له كاس ديال الحليب في الليل بحال هكا. ندير له كاس ديال الحليب سخون. الكاس ديالو حيت ما كنديرلوش كاس اخر، كندير له نص معلقه حيت هو عصفور، نص معلقه ديال القرنفل. كنحركو، كندير له شويه د العسل ما كيبغيش يشربوا ليا هكا وكيشربوا. الحمد لله البارح درت له هذا الشيء هادو. والله العظيم الا صبح مخير. وهنا راه عندي كطيب هذيك الاخر غادي نطفي عليها دابا ونديها له للبيت، نخليها تطلع داك الفوار ديالها. ايوا صافي. وهذه هنايا راني درت له الكوكوط في البيت. خليتها كيطلع داك الفوار ديالها، قلت له شمو شويه حتى هو، ومن تحبس الصفاره نحلها ويطلع داك الاخر. سديت عليه السرجم حتى بلاتي وحلو شويه. وهنا الكسوه ديالو هذه غادي نصبرها له بوحدها، ومن بعد نعقم لافادوره عاد نصبن ديالنا. وانا دايره دابا عاد بدل الصابانه، هو اللي صايبها حيت انا خفت. ماشي انا خفت، هو ما خلانيش ندخل، قال لي انا نصايبها مسكين. وصايب هو البيت ديالو دابا. صافي غادي نصبنهم له الراس وندير نعقمهم. ايوا نعقم عاود من بعد الماكينه الصابون باش نديرو عاود حنا ديالنا. ايوا هذا هو خوتي، هذاك الشيء اللي كنشارك معكم. وعييت انا دايره 2 مسكريات. يلا هو هنايا انا دايره هنا الاركول. ها هو واش كنمسح به وانطي، ودايره الطويطه هنا. ايوا صافي. انا صراحه كما كتشوفوا انا دايره هنايا الوانطي، بحيث من كنبغي نعقم ولا كنلقاهم حدايا بلا ما نمشي عند الكوزينه ولا. وهنا عندي الاركول ها هو حاطاتو باش كنمسح البيبان. وكنعاود بالليخيه عندي هاد الطويطه. وفي الدوش عاود حاطه تما الخل، حاطه الليخيه، حاطه داكشي باش كنعقم. وانس مسكين ها هو في البيت ديالو. غنسولوه. انس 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 راني كنصور. سلم على المتتبعين، قالوا لك السلام. قالوا لك الناس اللي كيتبعوني السلام. وقول لهم كي راك داير. مزيان كتسمعوه؟ قول لهم كي راك داير. الناس قالوا لك المتتبعين ديالي كي راك داير. قالوا لك المتتبعين ديالي كي راك داير. مزيان. ها مزيان. راك مزيان؟ كيوجعك شي حاجه دابا؟ والو. نيفو قالك نيفو كيسيل. ايوا ما فيك السخانه. هضر بالجهد باش يسمعوك. لا ما فيك السخانه. لا. ايوا صافي. كليت؟ واش كليت؟ ايوا صافي يلا بسلامه. مسكين قال لك لا ما يوجع ليه والو. يلا عاد عطيته فطر والحمد لله دابا راه مزيان. نحمد الله ونشكر. راه جالس مبرع عليا في البيت، كيلعب تمايا في الانترنت وداكشي. ايوا هذا هو خوتي الفيديو ديال اليوم، ونتمنى يعجبكم. انايا شوفوا راني كناكل. يلا عطيته حتى هو زلافه ديال هذا إلان. راني درتها عاود كنفطر بها في الصباح. راني بالوانطي حيت ما حاديتش في الباب اصلا، راه مقيم. هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يعجبكم. حتى هو عطيت له زليفه وشربها بزيت الزيتون وشويه الكمون من الفوق. حتى الفيديو اخر ان شاء الله. وما تنساوش ديروا لنا لايكات والتعليق بحال وجهكم زوينين. والله يحفظكم يا ربي، وشكرا على دعواتكم وعلى الدعم ديالكم.
تهلاو في راسكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.